الهدف من دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ألا وهو الوصول إلى محبته صلى الله عليه وسلم. لن نحب النبي صلى الله عليه وسلم إلا من خلال دراسة سيرته، ولن نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم بصدق كما قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، إلا من خلال دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا يا إخوتي في الله لا نعظم سنة النبي صلى الله عليه وسلم؟ أين السنة في بيوتنا، في مساجدنا، في شوارعنا؟ أين سنة النبي صلى الله عليه وسلم الإنسان يطبقها على نفسه؟ أين تقديم سنة النبي صلى الله عليه وسلم على أقوال الناس مهما بلغت مكانة هؤلاء الناس عندنا؟ هذا كله إخوتي في الله لأننا لا نعظم نبينا صلى الله عليه وسلم، لأننا لا نعرف قدر رسول الله. نعرف قدره عند ربه تبارك وتعالى لعظمنا كلامه وقدمناه على غيره. فاليوم إن شاء الله نتحدث عن يتم النبي صلى الله عليه وسلم. توفي والده صلى الله عليه وسلم وهو في بطن أمه ودفن بالمدينة، وتوفيت أمه وهو ابن 6 سنين ودفنت في الأبواب بين مكة والمدينة. توفي جده وهو ابن 8 سنوات ودفن في مكة. توفي أو تولى رعايات النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك عمه أبي طالب. وعناية أبي طالب كانت برسول الله صلى الله عليه وسلم عناية شديدة، يعني تروي كتب السيرة أن أبا طالب كان شديد الاعتناء بالنبي صلى الله عليه وسلم، فكان لا ينام إلا ومحمد صلى الله عليه وسلم بجانبه، ولا يخرج إلا وهو معه، ويخصه بالطعام، ولا يأكل إلا عندما يحضر. وظل يعتني به إلى أن توفي أبو طالب قبل الهجرة بنحو 3 سنوات، يعني بالتحديد في سنة 10 من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. كل هذا يا إخوة الذي كان يفعله مع النبي صلى الله عليه وسلم هل نفعه؟ ما نفعه، لأنه لم يسلم. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ظل يلح عليه في آخر حياته: يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فكان آخر ما قال هو على ملة عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأستغفرن لك ما لم أنه عنه. فنزل قول الله تبارك وتعالى: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. فهذا يقول نقول مهما فعل المرء من كل أعمال الخير ولكن في شرك هذا لا يقبل عمل الإنسان ولا ينفعه ذلك. الفوائد يا إخوة في أن النبي صلى الله عليه وسلم عاش يتيما. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: النبي صلى الله عليه وسلم بلغ أبلغ اليتم وأعلى مراتبه. يعني توفي أبوه وهو في بطن أمه، توفيت أمه وهو ابن 6 سنوات، تولى الرعاية جده مات وهو في 8 من عمره، عمه تولى ومات قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم ب3 سنوات. فقال أعلى الدرجات ويتم النبي صلى الله عليه وسلم. قال العلماء: إنما فيه رد على المبطلين، حتى لا يقال إن النبي صلى الله عليه وسلم يعني موضوع الرسالة أو النبوة إنما هو أخذه من والده. يعني هم طبعا أبوه وأمه كانوا بيتكلمون في هذا فنشأوا طبعا وهذه الأفكار ويتيم خلاص ما كان طبعا هذا ليه. فقالوا هذا رد على المبطلين في دعواتهم بأن محمد صلى الله عليه وسلم تلقى دعوته بتوجيهات وإرشادات من والده أو مكانة جده في قريش. الأمر الثالث: نشأة النبي صلى الله عليه وسلم في طفولته مع والدته. قد كان مثله مثل بعض الأنبياء مثل إسماعيل من الذي تولت رعايته؟ أمه. كان إبراهيم عليه السلام عندما ترك هاجر إسماعيل في مكة وحدهم ثم ذهب وانصرف، فكان يرجع بعض الأحيان ثم يذهب أيضا مرة أخرى. وكذلك موسى عليه السلام الذي تولى رعايته أمه أيضا، وعيسى عليه السلام ولد رعاية مريم مش أب أصلا. عيسى عليه السلام ولد من أم بدون أب. ودل على هذا على أهمية اختيار الزوجة، أهمية اختيار الزوجة الصالحة، أن هذه هو أول خطوة في تربية الأبناء. أول خطوة في تربية أولادك كانت الزوجة الصالحة. ولذلك قال الشاعر: وقال يرجى لأطفال كمال إذا رضعوا ثدي الناقصات. يعني امرأة كل همها الموضة والمكياج
والأفلام والمسلسلات والفوازير، يعني ابنها ده يكون وضعه إيه؟ الامرأة إخوتي في الله تكون مربية كما رأيت أم سليم ماذا كانت تفعل مع أنس رضي الله عنه حتى يكون رجلا. صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم خرجت الأممين. الزبير بن العوام حواري رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب المهام العظام، يعني مجرد إخوة ما مات حمزة بن عبد المطلب أخوها ومثل لجسده، يعني بقرت بطنه يدعى أنفه، أخرجت هند بنت عتبة الكبد فلكتها. فالرسول لما رأى هذا المشهد صعب أن تراه المرأة، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال للزبير اذهب إلى أمك فامنعها لا تجعلها تنظر. فجاءت صفية تخترق الصفوف، فلما اعترضها الزبير ضربته على صدره وقالت دونك لا أم لك لا أب لك، ثم أقبلت وقالت يا رسول الله والله سوف نصبر ونحتسب ما أرضانا بما كان في سبيل الله عز وجل. فأبوهم يأخذ هذه المواصفات يكون ابنها مين؟ لازم أن يكون زبير بن عوام حواري رسول الله صاحب المهام العظام. لابد يأخذ هذا، يعني لذلك وراء كل عظيم أم عظيم وزوج. يعني الزوج وراء كل عظيم أم عظيمة، وراء كل عظيم خلاص. ولذلك انظر الإمام مالك من قام بتربيته؟ أمه. الشافعي من ربته؟ أمه. البخاري من ربته؟ أمه. سفيان الثوري، ربيعة الرأي. أم الإمام مالك ماذا كانت تفعل؟ كانت تقول له اذهب إلى ربيعة فتعلم من علمه قبل أن تتعلم من أدبه قبل أن تتعلم من علمه. شلون توصل ابنها كده؟ نتعلم من أدب الأول ونتعلم منين؟ من العلم. الشافعي ماذا فعل أمه معه؟ وذلك هذا طبعا الأمر أول لبنة في تربية الأولاد للزوجين الصالح. وذلك الرسول صلى الله عليه وسلم توفي أبوه الأم الذي قامت بالرعاية، وكذلك موسى عليه السلام، وكذلك عيسى عليه السلام. وذلك الاهتمام به الأب بيكدح ويسعى في خارج البيت يعمل. من الذي تربي؟ الأم. خلاص. ومن كان طبعا نضرب هذه أمثلة بنساء، ما بالكم الرجال وأولادهم في الشوارع وفي الطرقات انت بتسمع احنا لا نستطيع الصلاة، اللي بيلعبوا دول كلهم فين؟ في أين آباؤهم؟ المسجد معانا. يصلوا معانا في المسجد؟ آباؤهم في المسجد هم بيلعبوا في الشارع، هم يزينون ضرب المسجد. والله سالك والله العام الصراحة حفظهم ضيق. يتم النبي صلى الله عليه وسلم يا إخوة فيه أسوة للأيتام في كل مكان وزمان، يعرف أن اليتم ليس نقمة، وأنه لا يجب أن يقعد بصاحبه عن بلوغ أسمى المراتب وأعلاها. فشعر ذلك احنا شباب الجهل بتاع الناس الآن يقول لك هنعمل يوم اليتيم. يعني يوم اليتيم يحسسه إن هو إيه؟ يحسسه إن هو يتيم. لا ما هذا طبعا تقول له طبعا تروح طبعا تجيبوهم يقولوا هذول ايتام، ترى الايتام وطبعا عاملينهم ايه؟ يوم هذا انت تشعره بهذا. وزيك هو عيش يا اخوه هو افضل. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتيم. اليتم ده عيب؟ نعم. هل اليتم هذا عيب؟ ليس عيب. من هذا يا اخوه رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو نبي الله تبارك وتعالى ما كان هذا نقمه ابدا على الانسان، لان اليتم الحقيقي لما ليس اليتيم من انتهى أبواه من الحياة وخلفاه ذليلا، إن اليتيم هو الذي تلقى له أما تخلت أو أبا مشغولا. في كثير من الأب والأم يديروا الأولاد يتم. لماذا؟ لأن الأب طبعا همه بس الدنيا وجمعها، والمرأة همها برضو الدنيا وجمعها، والولد كأنهم من بيربيه؟ يربيه الشارع ويربيه التلفاز ويربيه الأصدقاء السوق ويربيه. هذا الإخوة في الله شاء الله سبحانه وتعالى أن يجعل نبيه صلى الله عليه وسلم يتيما حتى لا تدخل يد أب حانية في توجيهه، بل يتولاه الله سبحانه وتعالى ولا يتلقى شيئا من مفاهيم وأعراف وعادات الجاهلية، إنما يتلقى من لدن حكيم خبير سبحانه وتعالى. ليس له دخل على مين؟ على النبي صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك يا إخوة رضاعة النبي صلى الله عليه وسلم. الحكمة من رضاعة النبي صلى الله عليه وسلم في البادية. ليه العرب يهود أولادهم من رضاعة البادية؟ كانت عادة الحضر من العرب أن يسترضعوا أبنائهم في البدو ابتعادا بهم عن أمراض المدن،
ورغبة في تقوية أجسادهم وتعويدا على الاعتماد على أنفسهم منذ الصغر، بعيدا عن تدليل الأمهات والجدات والأقارب، وتقويما لألسنتهم من اللحن وغيره من مفسدات اللغة. ده عشان الشاب يطلع ايه؟ وزيك شو انت شباب المسلمين اليومين دول؟ طبعا يكون الأب يعني زيادة في التدليل بس هي التي تفعل هذا. احنا يا اخوة كنا يعني نرى جيلا كان يربي بصدق، يربي الولد على يقول لك الخشونة خلاص. اما الان طبعا تجد الاب يرفق باولاده يقول لك والله ده نبني يعني احنا كنا بنذاكر على الله مجاز ومع ذلك كنا متفوقين في الدراسه، وانا دلوقتي جايب له مكتب يذاكر عليه وعامل له اوضه لوحده وجيب له تكييف فيه وطبعا عامل له فيها ايه يعني كل اللي هو عايزه، ومع ذلك الواد ساقط كل سنه. ما السبب؟ السبب الحاجات اللي انت قلتها. السبب الحاجات اللي انت قلتها، اللي انت بلغت به ما جعلته يعتمد على النفس. هو الخشونه يا اخوه الصوره كان الشاب مثلا يعمل مع والده من الصغر فيشتد عوده، تجي طبعا يعمل الحياه كلها كفاح مع كل ما يطلبه الولد تقوم بتنفيذه له. لما برضه هذا امر كلنا بنخطا فيه. موضوع التربيه لابد الولد يكون ايه؟ لان الراحه مش محتاج ان يشوف كل حاجه، ما كنت تعبان، لكن التعب ده لازم يتربى مين؟ يتربى عليه من الايه؟ يتربى عليه من الصحه حتى يكون رجلا. اياك ان تاخذ الاب التدليل ده للمرء. الاب ما تاخذه تدليل مع ولده. لما وذلك النساء تلد الاطفال والرجال يربون الابطال. لابد الامر على الانسان يعلم. ذكر اهل السير ان امنه ارضعته صلى الله عليه وسلم 3 أو 7 أيام. قال الإمام ابن القيم: أمهات رسول الله صلى الله عليه وسلم اللاتي أرضعنه ثويبة مولاة أبي لهب لعم النبي صلى الله عليه وسلم 4 أيام، وأرضعت معه أبا سلمة عبد الله بن عبد الأسد المخزومي بلبن ابنها مسروح، وأرضعت معها عمه حمزة بن عبد المطلب اختلف في إسلامه. ثويبة مولاة أبي لهب يبقى حمزة عم النبي صلى الله عليه وسلم وأخوه من ايه؟ من الرضاعة. أخوه من الرضاعة. وقال وحليمة السعدية بلبن ابنها عبد الله. وطبعا قالت التي أخي أنيسة والجذامة التي هي الشيماء، وأولاد الحارث بن عبد العزة بن رفاعة السعدي، واختلف في إسلام أبويه من الرضاعة والله أعلم. وأرضعت حليمة السعدية ابن عمه أبا سفيان ابن الحارث بن عبد المطلب، وكان شديد العداوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أسلم عام الفتح وحسن إسلامه، وكان عمه حمزة مسترضعا في بني سعد بن بكر، وأرضعت أمه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما وهو عند أمه حليمة، فكان حمزة رضيع رسول الله صلى الله عليه وسلم من جهتين، من ثويبة ومن جهة حليمة السعدية. حمزة رضع مع النبي صلى الله عليه وسلم من ثويبة ولد عمه أبي لهب، ورضع من ايه؟ ورضع من حليمة السعدية أيضا برضه. يبقى النساء التي أرضعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أول حاجة أمه آمنة بنت وهب، أول حاجة أمه آمنة بنت وهب، الثاني ثويبة مولاة أبي لهب، الثالثة حليمة السعدية. قصة شيماء أخت رسول الله صلى الله عليه وسلم من الرضاعة. طبعا مش شيماء بتغني. يقول تسمع مسلسل الشيخ أخت الرسول كانت بتغني والغناء حلاله كانت بتغني للرسول، كل هذا ضلال. هذا يبقى كله من الفساد والشر، عشان يبين لك طبعا انت. وبعدين هذا يغرس في نفوس الاطفال لما سيبنك يسمع. وهذا طبعا عندما يخرج يكبر يقول له الغنى حرام، يقول له ماشي اخت الرسول كان ليه؟ كان بتغني له، بتغني للرسول. عندما قدمت شيماء مع وفد هوازن الى رسول الله صلى الله عليه وسلم، شوف هو الرسول انت دلوقتي ربنا يكرمه ويكون يعني فقير وربنا يعطيه ويذهب إليه أحد أقاربه. والله ذكر بعض الإخوة ذهب إليه والده قال ما أعرف هذا الرجل، أبوه يتنكر له. ليه؟ إزاي؟ طبعا أنت تبقى أنت الناس المستوى اللي أنت عايش فيه الناس يقول لك ده أهله وأقاربه، فبيعمل فرح لابنه ولا يدعو مين؟ الناس الفقراء دول
يقول لك ده من عيلة يعني، فما يدعو أحد من هؤلاء. فعندما جاءت الشماء للنبي صلى الله عليه وسلم أرض هوازن، ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ بسط لها النبي صلى الله عليه وسلم فراش وفاء وأجلسها عليه رعاية لحقها. الراعي ليه؟ ما نسي النبي صلى الله عليه وسلم، ما كان الرسول يا اخوان ينسى المعروف أبدا. ظل ذاكرا لفضل خديجة حتى بعدما توفي. سمع صوت هالة أخت خديجة رضي الله قال اللهم هالة، فارتاع النبي صلى الله عليه وسلم. اضطرب لما سمع ان صوتها كان صوت خديجة رضي الله عنها. فقام النبي صلى الله عليه وسلم لها وأجلسه يتحدث معها، لدرجة أن عائشة غارت من امرأة ميتة. الإنسان بغار من حي، لكن غار من امرأة ماتت. لشدة إكرام أعطوا لأصدقاء خديجة. وظل النبي صلى الله عليه وسلم ذاكرا لهذا الفضل الجم. ما احنا الآن ما في ترى فضل ولا الناس يعرفون الفضل لأهلهم. طب بعد كده النساء اللاتي احتضن النبي صلى الله عليه وسلم، حاضنات يعني. أمه آمنة بنت وهب، ثويبة مولاة أبي لهب، حليمة السعدية، الشيماء أخت من الرضاعة، أم أيمن بركة الحبشية زوجة زيد بن حارثة. أم أيمن دي بركة، أقول لك موقف دلوقتي أم أيمن، وذلك يقبل المهدي الرسول. احنا نعرف من آل الصحابة إن بالحبشة ملكا لا يظلم عنده أحد. قال لماذا الرسول هنا أن يروح الحبشة؟ النبي لماذا بالحبشة قبل ذلك؟ قالوا هذا بوحي من الله تبارك وتعالى. قالوا أن الرسول رأى أم أيمن الذي قال أنت أمي بعد أمي من الرعاية والحنان، فعلم أن هؤلاء الناس أطيب الناس قلوبا. الحبشة؟ نعم. حبشة سوريا يعني؟ تجد سوريا. عايز درس تاريخ وجغرافيا. نعم. عشان يقول الحبشة هم سوريا. لا عشان الله عايز يتجوز واحدة بس ويمشي من ليه الحبشة هم سوريا. وهم يعني تجد سبحان الله تجد سواد البشرة ولكن القلب أبيض من اللبن. تجد طيبة سبحانه متناهية عند إيه؟ عند هؤلاء. أم أيمن يا إخوة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر لعمر بن الخطاب اذهب بنا إلى أم أيمن نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. شوف برضه الصحابة تعلموا وفاة من النبي صلى الله عليه وسلم، النبي كان بيزور أم أيمن، فنذهب إلى أم أيمن لزيارتها. طبعا فلما دخلوا عليها إخوة ظلت تبكي، فقال أبو بكر يا أم أيمن ما يبكيك وما عند الله خير ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ قالت إني لأعلم أن ما عند الله خير لرسوله ولكن إنما أبكي لانقطاع خبر السماء فهيجتهما على البكاء. مش ببكي عشان أعلم إن ما عند الله خير للرسول، أنا ببكي بس عشان إيه؟ الوحي انقطع من السماء. وهذا فضل الله تبارك وتعالى لما تبقى الأرض مربوطة بالسماء. خلت احنا لما كل قضية تحدث ينزل وحي من عند الله تفعلوا كذا ولا تفعلوا كذا. هذا يا إخوة فضل عظيم الله تبارك وتعالى نزول الوحي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والحديث في صحيح مسلم. قال الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله بني سعد عند قرية الشهبة على نحو 100 كيلو من الطائف. 100 كيلو من ايه؟ من الطائف جنوب غرب. مسجد يسمى مسجد حليم السعدية، وهو مسجد لا أصل له، وبنو سعد هناك لا يرون صحة هذا، ويقولون إن مرادع النبي صلى الله عليه وسلم في بني سعد قرب وادي نخلة بين ميقات قرن المنازل وحنين والله أعلم. العلماء إخوة ما تركوا شيء، اعتناء الناس بسنة النبي صلى الله عليه وسلم بسيرة رسول الله. بني سعد كان فين؟ لا قرب من الطائف 100 كيلو أو يدخل المعاد والمكان في كل شيء. أمه آمنة طبعا القابلة التي ولد النبي صلى الله عليه وسلم على يديها هي الشفاء أم عبد الرحمن بن عوف. الشفاء أم عبد الرحمن بن عوف، حاضنته بركة وموضعته ثويبة وحليم السعدية. ينعقد في سلك هذا النظام ما هيأ الله تعالى من الأسماء، ففي الوالدة والقابلة الأمن والشفاء، وفي الحاضنة البركة والنماء، وفي موضعته الثواب والحلم والسعد. حتى في الاختيار
الأسماء لنبيه صلى الله عليه وسلم. خدت بالك من هذا الكلام؟ قال أمه آمنة، والقابلة الشفاء في الأسماء، آمنة والشفاء، وحاضنته بركة، ومرضعته ثويبة وحليمة السعدية. قال ينعقد في سلك هذا النظام ما هيأ الله تعالى له من الأسماء، ففي الوالدة والقابلة الأمن بالشفاء، الأمن آمنة بالدعاء والشفاء من عبد الرحمن بن عوف. وفي الحاضنة البركة والنماء، اسمها بركة، البركة والنماء. وفي مرضعته الثواب والحلم والسعد، ثويبة ولاة عم أبناء وحليمة من السعدية، حلم والسعد. قصة رضاع حليمة السعدية للنبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال: لما ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم قدمت حليمة بنت الحارث بنسوة من بني سعد بن بكر يلتمسن الرضعاء في مكة. قالت حليمة: فخرجت في أوائل النسوان أو في أوائل النسوة على أتان لي. الأتان طبعا اللي هي أنثى حمار، أتان لي قمراء، ومعي زوجي الحارث بن عبد العزى أحد بني سعد بن بكر. طبعا القمراء يعني لون البياض مع الحمرة، بياض مع ايه؟ بياض مع حمرة. طبعا مع زوجي الحارث بن عبد العزى أحد بني سعد بن بكر، ثم أحد بني ناظره، وقد أدمت أتاننا أو أتاننا، ومع الركب شارف. الشارف طبعا يعني ايه؟ والشاه يعني. قالت: والله ما تبض بقطرة ليس فيها لبن في سنة شهباء، سنة جدباء. فطبعا فذهبت إلى مكة، فكل النساء أخذت كل واحدة طفل ما عدا مين؟ حليمة لم تأخذ شيئا. ثم أخذت النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد ما رجعت به قالوا إن الأتان كانت مسرعة، إن الشاة التي كانت تبض بقطرة سقتهم جميعا، وهذا كله. لكن هذه القصة يا إخوة يعني العلماء طبعا تكلموا فيها، يعني الشيخ الألباني ضعف هذه القصة، من ضعف هذه القصة. وطبعا يعني وكثيرون قالوا بضعفه، قالوا إن تفرد بها محمد بن إسحاق، وقالوا هذه الرواية غير صحيحة. خلاص، فلذلك احنا بنعتمد في السيرة برضه فيما صح سنده، عشان نذكر برضه للأمر يبقى حتى. فأنا قلت لك هذه القصة أنت عرفت مجملها، ولكن هذه القصة العلماء قالوا بأنها لا نظر إليها. حادثة شق صدر النبي صلى الله عليه وسلم. وقعت هذه الحادثة كما ذكرنا في حديث عبد الله بن جعفر رضي الله عنه في قصة رضاع حليمة السعدية، طبعا حديث ضعيف، لكن في حديث آخر عن أنس رضي الله عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاه جبريل وهو يلعب مع الغلمان، فأخذه فصرعه فشق عن صدره، فاستخرج القلب فاستخرج منه علقة، فقال: هذا حظ الشيطان منه. حديث شق صدر النبي صلى الله عليه وسلم حدث له طفل صغير في بادية بني سعد، شق صدره صلى الله عليه وسلم وأخرج منه علقة، قال: هذا حظ الشيطان منه. ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم، ثم لأمه يعني رده كما كان. فغسل قلب بماء زمزم، قلنا هذه فضيلة لماء زمزم. قال العلماء: لو لم يكن لماء زمزم فضيلة إلا أن غسل به أطهر قلب. الرجل أرضه قلب النبي صلى الله عليه وسلم، لماذا لم يأتي الماء من الجنة ليغسل قلبه، لما غسله بماء زمزم؟ هذا دليل فضل هذا الماء المبارك. ثم عادوا إلى مكان، وجاء الغلمان يسعون إلى أمه يعني حليمة السعدية، فقالوا: إن محمدا قد قتل، فاستقبلوه وهو منتقع اللون. لونه خلاص أو مصفر، فمن شدة هذا يعني متغير اللون. قال أنس: وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره. أنس بن مالك خادم الرسول: قد كنت أرى أثر هذا المخيط في صدر النبي صلى الله عليه وسلم. وقعت حادثة شق صدر النبي صلى الله عليه وسلم في المرة الأولى في بادية بني سعد بن بكر، واختلف في عمر النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الحادثة إلى عدة أقوال. عمره كان اختلف فيها العلماء.
القول الأول سكت بعض العلماء ومنهم الإمام مسلم في روايته لحديث أنس. مسلم روى حديث أنس هذه ولكنه لم يذكر السن كان لم يذكر. القول الثاني كان عمره 2 سنين وجاء ذلك في رواية محمد بن إسحاق. القول الثالث كان عمره 5 سنوات وهذا قول أبي نعيم. القول الرابع كان عمره 6 سنوات وقول النبوي. والقول الخامس والقول الصحيح أن عمره 4 سنوات. هذا قول طبعا الزرقاني وابن سعد. والسبب في اختيار هذا القول أن في هذه السن يمكن أن يمارس فيها راعي الأغنام ويفهم ما يدور حوله. يعني هو كان بيرعى الغنم مع إخوته له. هل ممكن يرعى الغنم عنده 2 سنين؟ لا. فيقول لك يكون عنده كام؟ هو في السن هذه 4 سنوات ممكن يفهم ما يدور حوله. النبي أخبر عن حادث شق الصدر. لو صغير 2 سنين ما أدري ما حدث له كل ما لا يعرف. وقعت حادثة شق صدر النبي صلى الله عليه وسلم في المرة الثانية. وقعت مرة أخرى إمتى؟ في مكة قبيل الإسراء إلى بيت المقدس وكان عمره 50 سنة وقول البخاري ومسلم والذهبي وغيرهم. حادثة شق صدر النبي وقعت كم مرة؟ مرتين. يبقى هذا مرة في صغري كان عنده كم سنة؟ 6 سنين. على الراجح أنه 4 سنوات. 4 لسه بنقول القراءة كلها ورجحنا الرأي الراجح. يبقى 4. والحادثة الثانية كانت كم سنة؟ كان عنده 50 سنة امتى؟ قبل قبل رحلة قبل الهجرة بعد البعثة ب10 سنوات وقبل الهجرة ب3 سنوات. يعني بعد وفاة خديجة ووفاة أبو طالب. بعد ذلك طبعا قال ابن حجر رحمه الله إن جميع ما ورد في شق صدر النبي واستخراج القلب وغير ذلك من الأمور الخارقة العادة مما يجب التسليم له دون التعرض لصرفه عن حقيقته لصلاحية القدرة فلا يستحيل شيء من ذلك. عشان يقول لك لا ده شق صدره يعني دليل ان ربنا صرف عنه السوء لكن مش شقوش يعني شق حقيقي. لا ده انس كان يقول كنت ارى اثر ذلك المخيط في صدر النبي صلى الله عليه وسلم. خلاص ما تقول هذا لان انت احترى عن امور الناس نسال الله العفو والعافيه. بعد وفاه ام النبي صلى الله عليه وسلم خرجت آمنة ومعها ابنها محمد صلى الله عليه وسلم وحاضنته أم أيمن إلى المدينة وكان عمره صلى الله عليه وسلم 6 سنوات قاصدة زيارة أخواله صلى الله عليه وسلم من بني النجار. وبقيت هي وابنها صلى الله عليه وسلم في المدينة أياما. وعند رجوعهم إلى مكة مرضت آمنة واشتد عليها المرض في قرية الأبواء التي تقترب من مكة ب25 كيلا يعني كيلومتر. فمرضت وماتت بها ودفنت وقد زارها النبي صلى الله عليه وسلم من بعد يوم وفاتها عندما كان عمره 54 سنة. عنده كم سنة؟ 54 سنة. وذلك في السنة السابعة للهجرة في صلح الحديبية. ولذلك قد تأمل هذا المشهد العظيم. ماذا حدث؟ قال أبو هريرة رضي الله عنه زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى. بكى هو وأبكى من معه من أصحابه. قال زار قبر أمه فبكى وأبكى من حوله فقال استأذنت ربي أن أستغفر لها فلم يؤذن لي. استأذنت ربي أن أستغفر لها فلم يؤذن لي واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي فزوروا القبور فإنها تذكر الموت. الحديث فين؟ الحديث في صحيح مسلم. يا أم الرسول صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم في كفالة جده عبد المطلب ثم عمه أبي طالب. قال ابن هشام رحمه الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عند جده عبد المطلب بعد وفاة أمه آمنة ولقد كان يوضع لعبد المطلب فراش في ظل الكعبة يجلس بنوه حول فراشه ذلك حتى يخرج إليه لا يجلس عليه أحد من بنيه إجلالا له. يعني عبد المطلب جد النبي صلى الله عليه وسلم كان يجلس بجوار الكعبة ويوضع له فراش ما يستطيع أحد من أولاده أن يقترب من هذا الفراش ولا يجلس عليه إجلالا لعبد المطلب. جلال عبد المطلب. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي وهو غلام فيجلس على هذا الفراش فيأخذه أعمامه ويمنعونه فيقول عبد المطلب إذا رأى ذلك منهم دعوا ابني فإن له لشأنا ثم يجلسه معه على فراشه يمسح على ظهره بيده يراس ويسره ما يراه يصنع. ولم تستمر هذه الرعاية طويلا
فقد هلك جد النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد سنتين من كفالته للنبي صلى الله عليه وسلم. يعني أمه توفيت وعندها 6 سنوات. هذه الرعاية ما استمرت إلا سنتين فقط، ثم هلك عبد المطلب جد النبي صلى الله عليه وسلم، وكان عمر الرسول وقتها 8 سنوات، وكان أبو طالب هو شقيق عبد الله بن عبد المطلب، أمهما فاطمة بنت عمرو بن عائد، ولأجل ذلك أوصى عبد المطلب عند وفاته لأبي طالب بكفالة محمد صلى الله عليه وسلم. فقلنا يا إخوة عبد المطلب ولد له 10 من أولاد، لما كان نظر أن يذبح واحدا منهم. فلما توفي كان عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم، أبو طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم، إخوة أشقاء، لكن عمه حمزة والعباس ليسوا أشقاء للنبي صلى الله عليه وسلم، إنما هم أعمام لمين؟ أو إخوة عبد الله لأبيه. طبعا لذلك عهد إليه. راعي النبي صلى الله عليه وسلم للأغنام. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. فقال أصحابه: وأنت يا رسول الله؟ طبعا الصحابة لما بيسألوا السؤال ده سألوا الرسول، يعني رأوا الصحابة حول النبي صلى الله عليه وسلم، والرسول يعني دانت له الدنيا بأسرها، متعجبين. هل الرسول مر على هذا وأنت يا رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، كنت أرعاها على قراريط. قراريط هو الجزء من الدينار أو الدرهم. كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. رواه البخاري وابن ماجه. عن جابر رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نجتني الكباث. الكباث اللي طبعا قالوا النضيق من ثمن أراك. فقال: عليكم بالأسود منه فإنه أطيبه. قال: كنا وكنت ترعى الغنم يا رسول الله؟ قال: نعم، وهل من نبي إلا وقد رعاها؟ وده الحديث رواه البخاري ومسلم. قال ابن حجر رحمه الله: قال العلماء: الحكمة في إلهام الأنبياء رعي الأغنام قبل النبوة أن يحصل لهم التمرن برعايتها على ما يكلفونه من القيام بأمر أمتهم. يعينوا لما تجد أنت رعى غنم، فالغنم يا إخوة فيها الضعيفة وفيها الهزيلة وفيها التي تشرب. هذا لما يعتني هذا كيف يكون حال هذا الذي يرعى مين؟ الذي يرعى الغنم يحتاج صبر شديد. نعم. هذا إنما هو رعي الغنم ليقود الأمم بعد ذلك. يقود الأمم بعد ذلك، يحسن رعاية هذه لينتظر الضعيفة. كذلك في الأمة سيجد فيهم الضعيف والفقير والمحتاج، الشارد الذي يشرد يخاف عليها ويحوطها من الذئاب وهكذا يا اخوان. لذلك كان هذا ايش؟ لذلك هذا قول ابن حجر. قال الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله: الأنبياء كانوا رعاة الأغنام في صغرهم ليكونوا رعاة الإنسانية في كبرهم، كما قدر لموسى ومحمد وغيرهما من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام في ابتداء أمرهم رعاية الغنم. الرجل الصالح شعيب قال لموسى عليه السلام: إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجة. ثمان حجة من يرعى له الغنم. فعمل موسى عليه السلام وعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: ما من نبي إلا ورعى الغنم ليتدرجوا من رعاية الحيوان البهيمي وإصلاحه إلى رعاية بني آدم ودعوتهم وإصلاحهم. كذا يصلح إليه، يصلح الله عز وجل به إليه في الأمة. ولذلك يا أخوة قال: اعلم أن رعاية النبي صلى الله عليه وسلم الأغنام مصدر رزق له، ولذا لم يكن للكفار منا يذكرونها عليه، بل كان يعتمد على نفسه في طلب رزقه ومعاشه بلا منة من الكفار. بلا منة من الكفار. لكن طبعا في بعض العبر والعظات ذلك قال صلى الله عليه وسلم: السكينة في أهل الشاء، في أهل الغنم، يعني سكينة في هذا الشاء. لماذا؟ قالوا إن سبحان الله الإنسان بيكتسب صفات البيئة التي يعيش فيها. كبر الخيلاء في أهل الخير. نعم؟ الخير. كبر الخيل يعني ورب الخيل. خلاص؟ تجد هذا طبعا يعني رب الخيل، وتجد يركب الخيل، وتجد عنده يعني فيه
مركب الخيل وماشي بيه تجد هذا يدل الفخر يعني. اللي بقى على الغنم ماشي كده بالسكينه وهاديه، تجد هو عنده ايه؟ تجد عنده تواضع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم السكينه في اهل الشام، اللي قال الله عز وجل فبما رحمه من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب انفضوا من حولك. حتى قالوا طبعا ان اللي بياكل لحوم حيوانات بيتاثر فيه، يعني تقعد تكسر اللحم الضاني والحاجات واحد ينطح. حتى بتوع النهارده برضه، حتى بتوع النهارده في الشيخ، حتى بتوع النهارده، حتى بتوع النهارده بياكل اللحم اساسا. ده هم بينفقوا في قاعد في رعيه لا اله الا الله. ومن رحمته انه ما آنس من نفسه القدرة على الكسب حتى أقبل يكسب ويجهد جهده لرفع ما كان يمكن رفعه من مؤونة الإنفاق عن عمه. عم رسوله كان فقير، رجل مع أولاد كثيرون وكان يعني حاله على، فهل النبي ظل عالة على عمه والذي ينفق عليه؟ لا، بل عامل الرسول صلى الله عليه وسلم حتى يرفع عن عمه. وذلك حتى الرسول بعدما تزوج وابو طالب كان له اولاد، اخذ علي بن ابي طالب فقام بتربيته عشان يرد الجميل لمين؟ يرد الجميل لعمه. مش طبعا انت لما تيجي الولد قاعد في البيت كما قلنا قبل ذلك يمتن على والديه، يحمدوا ربنا ان انا قاعد معاه وقاعد لا شغل ولا مشغله ولا مذاكره ولا حاجه، كله يشغل يعني. حتى وقت الدراسه يقول لك يعمل عشان حتى يعني في وقت الاجازه، لا هو قاعد بس طبعا مع اصحابه واخذ مصروفه. وربما والله يا اخوه يعني ياخذ مصروف شهر ما تنفقه اسره كامله. الاب طبعا هو يعني لو اتكلمت معاه ما تقدرش تقول انت بتعمل كده ليه؟ هو احمدوا ربنا ان انتوا ايه؟ ان انا متفضل عليكم وقاعد معاكم واخد منكم مصروف. والاب طبعا خايف ولا اعمل ايه؟ بحسن اروح على الواد يمشي ويسيبني. ما تربى هذا يا اخوه كل دي. زي احنا قلنا قبل ذلك اللي قالوا تزوجت البطالة بالتوالي أولادها غلاما مع غلام، بطالة عدم العمل مع التوالي الكسل والتنبلة قاعد تلاقيه ما فيش لا شغل ولا مشغل ولا حاجة. أولادها غلاما مع غلام، فأما الابن أسموه بفقر وأما البنت أسموها ندامة. فقر بمين؟ بتنبلة من التوالي والتكاسل والفهم، ما ينبغي هو تشغل نفسك. مش والله لا بتطلب العلم، لا تشتغل، لا قاعد بتعمل ايه؟ قاعد على الفيسبوك خلاص، ماشي في اصدقائه وينام بالليل ويصحى بالنهار وتجد الحياه كلها مقلوبه اصلا، كلها مقلوبه. الرسول صلى الله عليه وسلم يا اخوه يبقى اقل ما بيشتغل ويعمل يكفي مؤونة الإنفاق عن عمه. طبعا وكانت طبعا ايه؟ كانت الفائدة التي يجنيها من وراء عمله غير ذات أهمية بالنسبة لعمه أبي طالب، ولكنها تعبير أخلاقي رفيع عن الشكر وبذل الوسع وشهامة في الطبع وبر في المعاملة. واحد يقول لك أصلا بيشتغل في راعي الغنم وأنت تقدر على الغنم؟ هل هذا هو عمل يعني سهل ولا عمل شاق؟ أصعب ما يكون هذا ليه؟ أصعب ما يكون هذا العمل، أصعب ما يكون اللي أنت تأخذ الغنم وتذهب بها وفي حر الشديد الذي كان في مكة وتنظر المكان الخصب لأجل أن ترعى فيه الأغنام، ربما خرج عليه اللصوص، ربما خرجت عليه ذئب. هذا كله يا إخوان أمر يعني. الأمر الثاني عمله في رعي الغنم على قرية أهل مكة مع أجر زهيد هي دعوة كريمة كل شاب مسلم وداعية يعمل جهده ويكسب من عرق جبينه، فالعمل شرف ولا يضر نوع من العمل ولو كان عند الناس وضيعا، لكنه عظيم عند الله عز وجل. يقول لك يعني أعمل إيه؟ أي حاجة. ما يقوى في عمل وضيع أبدا. تقول أصل فلان ده احنا مش هنجوع عشان أبوه كان بيعمل. يا أخي ما طالما يأكل من الحلال ما في عيب أبدا في أي عمل يقوم به المرء. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده. قال لا يفتح الإنسان على نفسه باب المسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. والمسألة يطلب لا الإنسان إيه؟ يستغني يعف إيه؟
يعرف أن فتح الله عليه باب فقر، يأخذ الرجل حبله فيعمل إلى الحبل فيحتضب على ظهره فيأكل به، خير له من أن يسأل الناس معطي أو ممنوعا، ذلك بأن اليد العليا أفضل من اليد السفلى. ما في إخوة العمل يقول هو يعمل يعني يغسل سكون بره في بلاد الكفار وفي بلده يأنف إنه يعمل وهو إيه؟ وهذا طبعا الأمر يعني. وقد سار السلف الصالح من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم على نفس النهج النبوي في السعي في طلب الرزق. قال عمر: أخفي علي هذا من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألهاني الصفق بالأسواق. اشتغل. أقول أنا خلاني كده إن أنا في بعض الأمور خفيت علي كنت بشتغل. وبعدين كان في رجل من الأنصار صديق لعمر، فعمر يقضي يوم مع النبي صلى الله عليه وسلم ويوم يقضي يذهب الأنصار، وفي آخر النهار كل واحد يذهب للآخر ويخبره بما حدث من أمر النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا يضيع دينه ولا يضيع دنياه. يعمل ولكن واحد يخبره بما حدث من أمر النبي صلى الله عليه وسلم. فقال قتادة: كان القوم يعني يتجرون وكان لهم إذا نابهم حق من حقوق الله. يعني شوف كده إيه لترى يا إخوة هم بيعملوا لكن في وقت العمل له وقت ولا يضيع حق ربه تبارك وتعالى عليه. قالوا كانوا يتجرون ولكنهم إذا نابهم حق من حقوق الله لم تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله حتى يؤدوه إلى الله. مش والله طبعا أنا عامل شغل النهار كله بيعمل إيه اللي تعلمته في أمور دينك ولا حاجة. متى تنتهي من العمل ده؟ لا أن يبقى الله. أنا أقول لك راجل فارق 60 من عمري ومعاه محل يقولوا بقى شيخ إلى الآن أنا مش أولادي زوجتهم الحمد لله الحال المادية ولكن لا أستطيع أن أترك وأنا خايف أن أنا ضيعت عمري. أنا عايز المنذ ما بقي من عمري في طاعة الله تبارك وتعالى. ما يصح أن يتخلى يا إخوان الدنيا خلاص. فالإنسان طبعا هذا ليه يعمل ولكن ما تزور من عليه. قالت عائشة: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عمال أنفسهم. عملوا أنفسهم. ما في أحد منهم. عبد الرحمن بن عوف لما ذهب النبي أخذ بينه وبين سعد بن الربيع، وسعد بن الربيع كان أكثر الأنصار مالا. هذا مال يقسم معاه وليه بيتين خذ ما شئت ولي زوجتين مطلق واحدة تنتهي عدة الزواجة. بارك الله لك في أهلك ودلني على السوق. بدأ يعمل لأن رأى النبي يوم عليه أثر صفر لابس كذا. قال: ما بي؟ قال: تزوجت. قال: ما أمهرتها؟ قال: أنا واهم من ذلك. وزاد ليست شيء قليل يعني. واهم من ذلك. قال عبد الرحمن بن عوف: أموال يعني طائلة. هذا بسبب مسلم نعم يعمل إيه؟ يعمل عمل وجعل الله وإياكم ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. إن شاء الله نكمل الأسبوع القادم قدر الله لنا اللقاء واللقاء. طبعا كنت أود تصوير الأوراق لكم. طبعا كان في قطاع الكتاب كهربائي قبل العشاء، إن شاء الله الأوراق تأخذونها في درس يوم الأحد إن شاء الله. يعني أوراق الدرس، هذا الدرس والدرس الماضي، يعني الدرس الثاني والثالث إن شاء الله في درس يوم الأحد مشيئة الله تبارك وتعالى بعد صلاة العشاء. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. ولا سؤال تسأل. إذا سؤال يا فضيلة الشيخ. مش أسئلة يعني خالص. حبش فينا.